الحمد لله الهادي من استهداه، الواقي من اتقاه، الكافي من تحرى رضاه، حمدا بالغا أمد التمام ومنتهاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا والنبيين وآل كل ما رجا راج مغفرته ورحماه، ثم أما بعد. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الدقائق شاهدة لنا عندك يوم القيامة. أيها الأحبة، إن من آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين الصلاة، فإنها قد فرضت في السماء، وكانت من آخر وصايا النبي صلى الله عليه وسلم حين قال: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. وهذه الصلاة لها شروط وأركان وواجبات وسنن ومستحبات، وقد يقع الإنسان فيها في مبطلات أو مكروهات. ومع قدوم هذا الشتاء فهناك مكروهات يقع فيها بعض الناس دون أن يعلم. ومن هذه المكروهات المكروه الأول هو التلثم، وهو تغطية الفم والأنف بشيء سواء كان غترة أو قماش أو غيرها إلا لحاجة، فقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى الرجل أن يغطي فاه في الصلاة إلا انتهى الحديث إلا لحاجة، فعند الحاجة يستطيع الإنسان أن يغطي فمه وفاه. ومن هذه الحاجة انتشار الأوبئة والأمراض، كما وقع في سنة ماضية حينما انتشر هذا الوباء الذي يعرف باسم كورونا، أو عند الحرب فإن الإنسان قد يغطي وجهه أو فاه أو فمه بدرع تقيه أثناء الحرب. ومن هذه المكروهات السدل، والسدل نوعان: سدل في الصلاة سدل اليدين، وسدل في الثياب. فأما سدل اليدين فإنه مكروه أثناء القراءة في الصلاة، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك كما ورد عند أبي داود وغيره. أما في سدل الثياب فإن سدل الثياب هو أن يضع الرجل ثوبه على كتفيه دون أن يضمه. ومن صور السدل أيضا أن يضع الرداء ولا يضم طرفه الأيمن إلى طرفه الأيسر. ومن مكروهات الصلاة أيها الأحباب اشتمال الصماء، وهو أن يلتف الإنسان في ثوب فلا يجد مخرجا أو لا يجعل مخرجا ليديه، يكون هذا الثوب محيطا بجسده كاملا فلا يستطيع أن يخرج يداه أو يتحرك في أثناء التفافه بهذا الثوب. ومن أسباب أو من حكمة الكراهة لهذا الاشتمال هو أيضا انكشاف العورة، فإن العورة قد تظهر أثناء اشتمال الصماء. أما المكروه الرابع أيها الأحباب فإنه استقبال النار، فإن الإنسان قد يصلي إلى موقد تشتعل فيه النار، أو قد يصلي إلى مدفأة كهربائية تشتعل فيها نارا، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. والحكمة من ذلك أن فيها تشبها بعباد النار أو بالمجوس، والحل هو أن يضع هذه النار أو هذا الموقد أو هذه المدفأة الكهربائية خلف ظهره أو عن يمينه أو عن شماله، ونستطيع أن نقول أن الصلاة تصح في هذه الحالة، لكنه مكروه له أن يستقبل هذه النار. نسأل الله الذي يسر لنا هذه الكلمات أن يجعلنا وإياكم ممن يخشع في صلاته. اللهم ارزقنا خشوعا في صلاتنا، اللهم ارزقنا خشوعا في صلاتنا، اللهم ارزقنا خشوعا في صلاتنا. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.